FM. الكلمة ليك. اليوم on est en train de vivre encore les soubresauts de la crise de 2008. معناتها في 2008 صارت كريز mondiale اسمها la crise financière, la crise des subprimes اللي هما ce sont des crédits هذوما qui sont معناتها risqués. يجيو في 2008 وقبل الممارسات يعطيو الناس qui sont pas forcément solvables, ما عندوش خدمة قارة ولا ما عندوش ريفوني معناتها فيكس ويعطيه كريدي باش يشري دار. ومن بعد شو يعمل هو اش تعمل هالبنكة ولا l'institution financière, elle va titriser معناتها elle va rendre ce crédit là معناتها sous forme de produit financier qu'elle va échanger ومن بعد sur un marché معناتها financier local au niveau américain وبعد ولا international وداولوا les titres هذوما والسندات هذوما ولاو متداولين ولاو يتبادلوا فيهم. لكن على باز معناتها السيد اللي عطيته كريدي انت سي با سور اللي باش يرجعوا الكريدي. دونك هما ياخذوا اون غارونتي كالدار اللي شراها والغارونتي نتاعهم زاده التو دانتيري كي فاريابل معناتها نسبه الفايده ماهيش قاره فاريابل معناتها هي لا سبيكولاسيون اوتور دو سا. سي ان برودوي ريسكي وهو ديما معتمد بالاساس على انه لو مارشي ايموبيليي ديما اون اوس ديما يطلع. لكن جات في كونجونكتور انه المارشي ايموبيليي طاح فهمتني وهذا ياثر على لا فالور دي تيتر هذوكما وصار ان موفمون دو بانيك وفهمتني اون ريفولت دو سي جون كي سون انديتي وبعد لقاو رواحهم بدي تو دانتيري فاريابل كي سون كونسيكون. دونك رجعوا لهم الديار وخربوا لهم ديار اخرى ولي بانك سون روتروفي افيك دي اكتيف كي سون ديبريسيي وصارت لا كريز فينانسيير اللي تكلفت معناتها آلاف المليارات على المستوى العالمي مش الامريكي فقط. باهي اش تعلمنا منها نورمالمون اش تعلمنا منها الكريز هذيا كيس كون تيري كوم انسينيمون اون تيري كو معناتها لا با دو غان لا كورس فير لا بيرفورمانس اللي الناس الكل تحب تستغنى فيها واسي رابيدمون ونشري اكسيون ونحب بعد شهر تعمل بلو فاليو ونبيعها ونربح برشا فلوس. المونتاليتي هذيك راهي ماهيش باهيه للاقتصاد خاطر الاقتصاد سي دو موين لون تيرم. وقت اللي انت تخلق اون انتربريز وتخلق ان بروجي il faut investir sur ça sur le long terme. تعمل معمل نتاع سبابت ما تستناش انه بعد شهر باش تربح فهمتي مليارات من المعمل نتاع سبابت هذاك. لازم حتى المعمل هذاك يركح وحتى يبدا يبرودوي وحتى يبدا البرودكسيون نبداو بالخساره باش نوصلوا للربح. هذا هو فهمت اللي صار عكس هذايا وولينا فما ان فينومين دو فينانسياريزاسيون دو ليكونومي معناتها الاقتصاد تحول ساعه اول حاجه الاقتصاد المادي تحول اكثر الى اقتصاد لا مادي دي ماتيريال وثاني حاجه يا اون فينانسياريزاسيون دو ليكونومي ما عادش معاملين على ليكونومي ريال وليكونومي اللي فيها لا برودكسيون وفيها المعامل وفيها الاندستري وفيها لو ترافاي وفيها سو كي معناتها ولا كي في لا ريغل سي دي موفمون سبيكولاتيف. كل ما هو مضاربه كل ما هو ابا دو غان كل ما هو كورس فير لا بيرفورمانس كل ما هو معناتها بينيفيس كل ما هو ربح كل ما هو بونus ولاو حتى كي يخدموا في لي مارشي فينانسي وفي لي زونتربريز معناتها وفي لي بانك اون ديري دي روبو معناتها كلهم كي الالات يخدموا هكاكا باش يعملوا ربح للي تخلقت اون بول سبيكولاتيف معناتها كيما يقولوا كوره نتاع مضاربه فهمتني ولا معناتها اون بول فوالا سبيكولاتيف. البول هذيك معناتها كومه نتاع عمليه مضاربه. الكومه هذيك في وقت من الاوقات قاعده تكبر للي ان مون دوني ال فا اكسبلوزي معناتها باش تترشق. هذا اللي حضرت منه الاف ام اي معناتها ان سيكتور هذا صار وترشقت لا بول هذيك وصارت لا كريز معناتها افيك لا فايت نتاع ليمان برادرز و ان سيرتون نومبر دوتر انتربريز اي بانك ومعناتها وعباد ولي تو دانتيري في فرنسا والمانيا وصلوا. المشكل سي كو نفس العمليات قاعدين يتعاودوا توا ميم براتيك معناتها وقت اللي بعد لا كريز هذايا تاع 2008 قلنا راهو ردوا بالكم العالم معناتها لي شيرشور لي يونيفرسيتير لي اكسبير قالوا راهو il faut plus de régulation il faut plus de prudence راهو يزينا من spéculation il faut que la spéculation ne devient plus la règle dans les marchés il faut que ça reste معناتها une déviance que ça reste un comportement déviant ولا un comportement minoritaire مش تولي هي elle fait la règle dans les marchés. donc وقت اللي نحن قلنا الكلام هذايا والناس قالت الكلام هذايا والخبراء الدوليين ولي انستيتيون دو ريغولاسيون قالوا الكلام هذايا هذا الكل ما صارش والعكس هو اللي صار معناتها كي سو سون ريكادري في بيريود هكا خاطر ضغط كبير عليهم وبعد رجعوا هذوما لي فينانسيي وهاللي زوبيراتور وهاللي سبيكولاتور رجعوا لنفس الممارسات وتلقى معناتها دي بانك دافير كيما جولدمان ساكس ولا اخرين اللي مازالوا يوعدوا لي كليون تاعهم دي تو دو رونتابيليتي دو 30 et de 35%. Ça veut dire qu'il y a une prise de risque conséquente derrière ça où la prise de risque elle continue à se faire où la spéculation continue à se faire alors que on s'est pas soulagé de la crise de 2008. donc ceux qui
qui aujourd'hui on commence à avoir les prémices d'une nouvelle crise qui sera mais vraiment catastrophique, un vrai cataclysme. Je ne suis pas pessimiste, mais c'est des vérités, c'est des choses qu'on est en train d'apercevoir. على خاطر كيما مثلا واحد مرض معناتها وبعد يقول لك عمل غشوت نفس الحكايه. نحن توا الاقتصاد العالمي مرض à un moment donné ما تعافاش كيما يلزم، رجع فهمتي مثلا واحد عنده قريب قال له طبيب ارتاح شويه ما ارتاحش، خرج تاع المرضى الاخرى يعني معناتها يسابي ليجيرمون فهمتي ويجري ويعرق وكورون دير وكل شيء، زاد الى اغرافي سون كا وقت اللي في عود يرتاح وينظم اموره وكل شيء وياخذ الدواء نتاعو ميم با خذاو الدواء نتاعهم. اليوم رجعوا نفس لي براتيك واليوم سي بور سا كون ساتون معناتها فريمون un nouveau séisme qui va être cette fois-ci catastrophique au vrai sens du mot. على خاطر les répercussions seront graves على المارشي معناتها على الفينانس. خاطر هو شنو الاشكال معناتها le problème يبدا au niveau financier, mais puisque فما une globalisation ou mondialisation ou فما des échanges internationaux où il y a une financiarisation de l'économie فهمت هذا الكل بعد يخلط l'économie يخلط الاقتصاد. تقولي تونس انت شنو دخلها في الحكايه هذيا كيما في الكريز 2008 on n'a pas subi la crise directement parce que le marché interne c'est un marché financier, le marché financier il est restreint, la bourse interne notamment qui compose le marché financier principalement elle est restreinte, elle est petite, d'accord, donc elle n'est pas très exposée à ces échanges internationaux mais l'impact G au niveau économique on bat. S'il y a une crise financière, c'est que ça va se répercuter sur les financements, sur les investissements, sur les banques, sur l'argent qui circule dans le monde, sur le moral des troupes et ainsi de suite, et donc ça va retarder en bas l'activité économique, les échanges économiques, l'activité économique, l'investissement économique. On a des partenaires. L'Union européenne c'est le partenaire numéro 1 en matière d'import et d'export. الاتحاد الأوروبي عندنا بلدان اخرين نخدموا معاهم، نخدموا مع العزيز زاده ainsi de suite. دونك وحتى الاتحاد الاوروبي كي تاثر هو اللي تري اكسبوزي على شين اي ستازوني كي تاثر بهم هذوما الزوز معناتها الستازوني وحتى الشين ليكونومي اللي اون دو الشين اللي حكينا فيها الجمعه اللي فاتت معز وقلنا لي البورصه نتاعها كيف مضاعضه. دونك السوق التونسيه هي بيدا باش تتمس بالمخالفات بوتيتر ان بو بلو تار مي راهي باش تتمس بالكريز هذه مونديال. دونك كان ليكونومي شينواز سي سوفل دان كوتي ومشيره الاخرى تكمل امريكا تصدر لنا une nouvelle crise financière. هذا الكل ça va se répercuter sur des partenaires à la Tunisie فهمتني وبعد يرجع هذا بالمضره على تونس. دونك هذاك علاش il faut anticiper ça. هنا نداء الى اصحاب القرار في عوض فهمتي لاهين معناتها بامور غير جديه على المستوى ضيقه وداخليه ويضيعوا في وقتهم في امور كما هكايا ماذا بهم يوليو تولي عندهم اون في ويوليو ils anticipent sur les évolutions au niveau mondial باش يحضروا رواحهم باش تولي عندهم une cartographie des risques معناتها et un suivi متابعه وينجموا يعرفوا اش قاعد صاير في العالم وهذا شنو يرجع بالمضره على تونس. كاب اف ام الكلمه ليك.